أهلا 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 أهلا، حي الطفل وحي الطفلة. هيا نفهم معنى الجملة. الجملة مجموعة كلمات. مثلا حور تحب الحلويات. كلا حور تحب الخضروات. أحلى. هيا نصفق كي نعرف عدد الكلمات. هيا نصفق كي نعرف عدد الكلمات. حور تحب الحلويات. أعلى حور تحب الخضروات. أحلى هذا هو الوعي الكلمي، أن نعرف أن الجملة مجموعة كلمات.